عندنا quelques applications باش نخدموها على البوكل بور اللي شفنا ديجا تيوريكمون كيفاش تخدم cette boucle d'itération. أول exemple باش ناخذوه c'est un exemple mathématique اللي هو الفاكتوريال. اش معناتها الفاكتوريال؟ لا نوسيون فاكتوريال تعني انه وقت اللي نقول لك 5 فاكتوريال c'est-à-dire c'est la multiplication des nombres اللي هما entre 1 et 5. Donc 1 fois 2 fois 3 fois 4 fois 5. الريزولتا هذيا ça va nous donner 120. Donc 5 factoriel égale 120. هوني l'exemple très simple. Mais لو كان نقول لك احسب لي الفاكتوريال de 120. هوني نوليو نخمو تاخذ منا وقت. Peut-être نغلطو comme un être humain. Donc c'est sûr راه باش نغلطو. الخدمة هذه نولي نعطيها للordinateur sous forme d'un programme. نقولو هاو les étapes à suivre. وفي الاخر راك باش تعطيني ريزولتا. باهي شو نربحو وقتها؟ نربحو وقت خاطر اللي انت كنت باش تحسبو فيه 4 ساعة الاورديناتور باش يعطيهولك دون كيلكو سكوند. زيرو ايرور معناتها الاورديناتور تكون اذا انت سور من البروغرام دونك سور من الريزولتا اللي هي صحيحة. داكور نتعداو توا و افونتاج ثالث ان كيلكو سوا لا فالور اللي باش تعطيها له هو اللي كابابل باش يحسب لك الريزولتا. باغ اكزومبل انا كي نقول لك 5 فاكتوريال باش تاخذ منك كيلكو سكوند وتقول لي الريزولتا. مي وقت اللي نقول لك 120 وقتها انت العدد كبير برشا وبوتيتر ما تكملش تحسبه. داكور نتعداو توا البوكل بور. وعلاش ليكزامبل هذا يطبق على البوكل بور؟ تو سامبلومون وقلتها ديجا البوكل بور تعرف روحك منين تبدا وين توفى. داكور قلنا انكريمونطاسيون كونتور وتعرف روحك منين تبدا وين توفى. يبقى هوني نعرف روحي باش نبدا من 1 حتى يمشي للاكس dans le cas général. Donc pour i c'est le compteur de 1 à x faire. باهي توا نتعداو البارتي الثانيه. لو كان نقول لك احسب لي هذايا رابيدمون ما تنجمش. مي شوفوا نقول لكم حاجه الاورديناتور الريتم اللي يخدم به الاورديناتور انسبيري من البشر. معناتها كيف ما انت خممت نفس التكنيك اللي انت خممت بها طبقناها على الاورديناتور دونك هو باش يتبع التكنيك هذيك. بمعنى انت اوتوماتيكمون باش تنجم تحسب 5 فاكتوريال باش تعمل باش تجيهوني تاخذ 1 فوا 2 باش تحسبها اللي هي باش تعطيك 2. tu vas retenir 2 le résultat ومن بعد تتعدى للعدد اللي بعده اللي هو 3. توا باش نعملو 2 فوا 3 باش تعطينا 6. Comme d'habitude, on va rejeter 2, ما عادش حاجتك بها ما عادش ريفيرونس بالنسبه ليك et tu vas retenir 6. علاش؟ على خاطر انت توا عندك كوم ريزولتا 6 عندك في يدك. داكور وحطها دون اون كاز ميموار في مخك. داكور باش نتعداو للعدد اللي بعده اللي هو لو 4 et je vais multiplier 6 par 4 اللي باش تعطينا 24. داكور باي باي 6 تتعدى 6 وتوا نتعداو لل 24. je vais retenir 24 ونتعدى الكونتور اي باش يتعدى لل 5. توا باش نضرب ال 24 فوا 5 اللي هي باش تعطينا 120. متفاهمين؟ سي كلير. اي مي انا هوني وقت اللي نقول جو في retenir 2 ومن بعد نرمي 2 ونخلي الريزولتا جديده اللي هي 6. بعد نرمي 6 ونحط جو في sauvegarder 24 الريزولتا جديده. بعد نرمي 24 ونحط في بلاصتها 120. اش معناتها هذايا؟ لاحظتوا شويه بشويه قد بديت نعدي لكم في السوفغارد و بيان سكون ابل لي كاز ميموار. اش معناتها كاز ميموار؟ وقت اللي انت حاجتك بفالور تحطها في الكاز ميموار ومن بعد تعاود تناديها. داكور باهي هذا اش معناتها؟ سيتادير عندي اون كاز باش نسميها بي من برودوي بي. دونك البي لا فالور البي انيسيالمون كريتو من الاول انا بديت بريزولتا اللي هي 2 ديجا. داكور مي قبلها هذيك
Donc je vais initialiser le P. Le P, je vais comme valeur initiale, je vais la donner 1 على خاطر هو l'élément neutre في le produit في المultiplication. Donc 1. OK. نجي هوني في البروغرام P reçoit 1. OK. cette case حطيت فيها 1 وتوا باش نبدا الخدمه. شنو نقول له؟ البي جديده اللي هي باش نحط فيها بعد 2 reçoit شكاين في البي داكور فوا الاي هكا. دونك هذه البي القديمه ضربتها في الاي. بون من الاول خدمنا ليتاب نتاع 1 فوا 1 داكور. دونك سا سير ريان. باش تجي من الاول 1 فوا 1 باش تعطينا 1. تعداو ليتاب سويفونت. الاي باش تولي في 2 خاطر انا قلت لها الاي باش تبدا من 1 حتى كي تخلط للاكس. اوكي. دونك لهنا تولي تعطينا 2. باش نعمل ليكزامبل اي ايكال 1. وقتاش باش نعمل؟ ما تنساوش في لافيكتاسيون ديما تتخدم من اللي على اليمين ويتبعث للي على اليسار. دونك اول ايتاب باش نعملها هي البي اللي هي 1 فوا 1 داكور. باش تعطيني هذايا 1 وين نحطها في البي. دونك تحط 1 داكور. نتعدى وقتها فان بوغ. دونك نتعدى الاي ايكال 2. سي كلير. وقتها كيف ندي للفالور اللي في وسط البي اللي هي 1 فوا اي اللي هي 2. ça va nous donner 2 وين باش نبعثها للبي. دونك البي كانت فيها 1 تمشي على روحها ال 1 تحط فيها 2. سي كلير. نتعداو من بعدها للاي ايكال 3. دونك ندي الفالور اللي في وسط البي اللي هي 2 فوا 3 اللي هي لا فالور دو اي. ça va nous donner 6. كيف العاده البي تتحط فيها 6 تمشي دي على روحها مع 2 على روحها ما عادش قلقني انا 2 ما عادش تهمني. دونك اي ايكال 4. كيف العاده نشوف اش فما في البي داكور. دونك 6 فوا لا فالور دو اي دونك 4 هذايا باش تعطينا 24. تمشي 6 على روحها داكور. اخر ايتاب اللي هي الاي ايكال 5. اي ايكال 5 c'est-à-dire ندي فما في وسط البي 24 فوا لا فالور دو اي 5 هذايا باش تعطينا 120. تمشي ل 24 ونقولوا 120 داكور. بالطبيعه بعد ما يوفى البروغرام جو في افيشي لا فالور اللي حاجتي بها écrire باش نقول له ندي لا فالور دو اكس quel que soit x d'accord virgule. je vais introduire un message un petit message اللي هو باش نصحايل عليه نكتب له البوان d'interrogation égale سكرهوني وبعد نادي للفالور دو بي خاطر انا في الاخر الريزولتا اللي حاجتي بها ديجا ستوكي في البي. اوكي. نخرج توا هذيا exécution à la main. اوكي. cette partie هكا فوالا متفاهمين. دونك بالطبيعه اذا البروغرام تاعي باش يخدم نورمال باش نكتب توت ان الغوريثم زيرو ديبو نسميها فاكتوريال. ننصحكم حاجه ديما نسميو البروغرام اعطيوه ان نوم سينيفيكاتيف يبدا عنده علاقه بالبروغرام في حد ذاته. دونك première étape écrire donner un entier اقرا يا اورديناتور وابعث للكاز اكس. دونك في l'étape هذه عمرت كاز اسمها اكس. دونك دوزيام ايتاب بتيت رومارك هوني فما دي بروف يقول لك الانيسياليزاسيون والبوكل راهم يتسماو اون ايتاب مع بعضهم. فما شكون يقول لك لا سو سون سيباري هذه ايتاب وهذه ايتاب داكور. هاكم هما دو اوبسيون نتعداو توا هذيا سي اون ايتاب بعد نتعدى هذيا
Troisièmement, quatrièmement, fin factorielle. Tout simplement, d'accord? Pour résumer, هوني tout d'abord حللنا المشكل. donc انطلقنا من نوسيون ماتيماتيك، حللناها، عرفنا اللي هي بوكل بور فو كو نعرف روحي منين باش نبدا وين باش نوفى. تعديت ليكزيكسيون على ما اللي استنتجت بها العلاقه ما بين الاي وبين لو برودوي الريزولتا اللي نحب نخلط لها. من هوني خرجت، كان لاحظتوا اللي انا خرجت دابور البوكل وبعد بديت نعمر في لي انستركسيون، داكوغ. وفي الاخر نعرف روحي الدوني اللي بديت بها والريزولتا اللي خرجت لها. Merci bien pour votre attention. تعدوا l'exercice اللي بعده اللي باش نخدموا على لي تابلو، d'accord.